لو عندك مركز تخاطب أو أنت أخصائي تخاطب فالبرنامج المصري للغة والتخاطب هيكون مفيد ليك جدا، لأن البرنامج المصري هو برنامج غير تقليدي وبيساعد الطفل على تطور مهاراته بصورة سريعة. والبرنامج بينقسم ل 18 جزء أساسي، كل جزء له دور مهم في تطوير مهارات الطفل. أول جزء هو مهارات الانتباه والتواصل المبدئي، وده عشان الطفل يقدر يركز ويستجيب. تاني جزء هو مهارات التقليد، لأنه من أهم المهارات اللي بيساعد الطفل على التعلم. تالت جزء هو مرحلة الانتباه والتواصل المتقدم، ودي بتساعده على إطالة التركيز في مهارات الانتباه البصري والسمعي. رابع جزء هو إطاعة الأوامر، وده من خلال تمارين عملية بتخلي الطفل يستجيب للأوامر بسهولة. خامس جزء هو كروت الأصوات اللي بتساعد الطفل على تمييز الأصوات والتفاعل معاها. وسادس جزء هي كروت الكلمات اللي بتنقسم ل 350 كارت مقسمة من الأسهل للأصعب. وسابع جزء كتيب الكلمات، واللي فيه كلمات منظمة تساعد الطفل على التواصل بسهولة. وثامن جزء هو كتيب الجملة من كلمتين. وتاسع جزء هو كتيب جملة من 3 كلمات، واللي بيدرب الطفل على نطق الجملة من 3 كلمات. أما عاشر جزء هو كتاب الوصف اللي بيساعد الطفل على وصف المواقف بدقة. أما الجزء ال11 هو كتاب القصص المصورة اللي بتقدم طريقة ممتعة لتنمية اللغة والتخيل. والجزء ال12 هو كتاب المواد الخام، واللي بيعرف الطفل على المواد الخام وأسمائها. والجزء ال13 هو كتاب العلاقات اللي بيدرب الطفل على التعرف في الاختلاف والتشابه ما بين الأشياء. والجزء ال14 هو كتاب الوظائف والأماكن اللي بتعرف فيه الطفل على المهن والأماكن المختلفة. والجزء ال15 هو كتاب المعكوسات اللي بتساعد الطفل على فهم الفروقات زي كبير وصغير، طويل وقصير. بعد كده كتيب الألوان والأشكال الهندسية اللي بتعلم الطفل الألوان والأشكال بطريقة تفاعلية. وآخر حاجة هو كتاب السخافات اللي بتساعد الطفل على اكتشاف الأخطاء في الصور وتصحيحها. وكل جزء في البرنامج بيحتوي على أنشطة عملية بتنمي كل مهارات الطفل، والشنطة دي متاحة للتوصيل لحد باب البيت. وفي النهاية أنا حابب أقول إن البرنامج المصري للغة والتخاطب هو الأكثر انتشارا في مصر والوطن العربي. كمان تم استخدامه في أكثر من 50 رسالة ماجستير ودكتوراه في مصر وفي الوطن العربي، والعدد فيه تزايد.